السلام عليكم، مرحبا بكم في السلسلة ديالنا طريق التعافي والنجاح في الحياة. هذا الموضوع ديال اليوم مهم جدا وهو المفتاح ديال النجاح، هو المفتاح ديال التعافي. شنو قلنا؟ الحلقة اللي فاتت دوينا على l'inconscient، كيفاش يتكون لينا هاد l'inconscient اللي فيه 95%. دابا غادي ندويو على كيفاش نرجعو هاد l'inconscient هاد 95% conscient. هاد 5% ديالنا الوقت اللي واعيين فيها في النهار نحاولو نشوفو دوك l'inconscient ديالنا، نمشيو ندخلو باش نفهمو الماضي ديالنا. كلما فهمتي دخلتي لداخل، concentrيتي l'énergie ديالك للداخل، غادي تبدا تخرج داكشي من الداخل وغادي تبدا تcréer. و c'est ça la plus belle transformation نقدر نتمناها لاي واحد. انا شنو كان واقع ليا؟ انا avant j'étais ingénieur en informatique، architecte technique، كنت خدام الحمد لله مزيان بخير وعلى خير، كنت ساكن في اوروبا. لقيت راسي ماشي هو هذاك، طحت في burn-out. مشيت جلست مع راساتي، مشيت قريت ال coaching، قريت la neuroscience، بقيت نتعلم من هنا من هنا من هنا من هنا. هادشي علاش انا اليوم تنعطي هادشي، باش داكشي اللي تعلمتو، داكشي اللي استفدتو بغيت نpartagيه مع الناس، parce que c'est extrêmement puissant. وكما تنعتقدو كاملين، كنت نعتقد قبل بان الخدمة على النفس شي حاجة صعيبة، ساعة لقيتها سهلة، خصنا نعطيوها الوقت. كما تعلمت، كما تزاديتي نتايا ما كنتيش تعرف تمشى، كنتي تعلمتي تحبو، تعلمتي طيح وتنوض وطيح وتنوض وطيح وتنوض باش تعلمتي تمشي وباش تعلمتي تجري. La même chose. دابا ركز معايا وعطيني عقلك وودنيك الله يرضي عليك. جلس مع راسك وسول راسك هاد الاسئلة هادو. ناخذوها مثال واحد، كلشي باغي يدير الفلوس، كلشي باغي يدير الفلوس وما عارفش، وتقول انا ما عنديش الزهر وما عارف شنو طاطاتي وطاطاطا طاطاطا. الحق شنو هي علاقتك بالفلوس؟ بالنسبة لك شنو هو، كيفاش بغيتي توصل دير الفلوس؟ شنو هما الاسئلة، شنو هما دوك الاعتقادات اللي عندك؟ واش الناس بوحدهم اللي قارين هما اللي كيديروا الفلوس؟ واش اللي خاصني نتعذب باش نوصل باش ندير الفلوس؟ قد تبحث غتلقى واحد la croyance ديالك، الاعتقاد، يقدر يكون داك الاعتقاد غلط. اللي كنتي تتعتقد بانك خاصك تعذب باش توصل، راك غلط، راك غلط غلط. لان الحمد لله رحمه ربي كبيرة في هاد الدنيا هادي، في هاد الارض كاين الفلوس لجميع الكائنات الحية، جميع البشرية، كلشي يقدر يكون عنده الملاير والقصوره. الحق خاصك تعرف les codes، خاصك تكون مرتاح مع راساتك، خاصك تكون عندك واحد الشخصية، واحد الاعتقادات، واحد l'esprit، واحد la mentalité باش تقدر دير. ربي ما غاديش يجي ويصيفط لك الفلوس، ماشي طلبتي ليه مليار نتايا غادي يجي يصيفطها لك، مالو باغي يعذبك. تقدر تشوف مليار انت تشوفها مليون ولا 2 المليون تتخلع، ولا 10 المليون ولا 100 مليون قدامك تبدا تفتف. تخيل معايا تتمشي تدخل، غادي تمشي تدخل Louis Vuitton، عمرك ما دخلتي ليه، غتدخل تتبقى مدهشر، تعرفوك بانك انت اول مرة ويلا جاي متطفل، واش عندك الفلوس ولا ما عندكش فلوس، يلا باغي تشري ولا هذا، لانك ما مولفش داك النمط، ما مولفوش. C'est normal، اول مرة تنديرو شي حاجة تنكونوا مخلوعين شوية. نرجعوا لموضوعنا ديال الاعتقادات، هذيك c'était entre parenthèses. الاعتقادات ديالك خصك تكتبهم، كتبهم، خذ ورقة وستيلو، بدا تقلب على الاعتقادات. شنو هي الاعتقاد ديالي انايا باش ندير الفلوس؟ شنو هما الاعتقاد ديالي par exemple في العلاقات؟ واش الاعتقاد ديالي في العلاقات بان حتى شي واحد ما يستاهل الثقة، كلشي كذاب؟ هاد الاعتقادات راهم غالطين، تتحاول تدير لهم reframing، تنسميوها reframing de croyance، باش تcréer واحد la croyance جديدة باش تهرس الاخرى. هادي c'est juste la neuroscience، ما تنقولش لك شي حاجة غريبة على الذهن. La science الحمد لله aujourd'hui elle l'a déjà prouvé. Ça veut dire quoi؟ Les neurones en fait تدير شي حاجة جديدة تيتلاصقوا مع بعضياتهم، واحد l'électricité تدوز باش تكون واحد le chemin، واحد l'autoroute. كلما تدير داك l'habitude تتولي autoroute، انت تولي autoroute. هو داك l'inconscient اللي قلت لكم عليه. كما درت هاد l'habitude بزاف، خاصني نبدا نبدل داك l'habitude. Donc خاصني نبدل الاعتقاد ديالها، تنبداو بها هي اول حاجه، تنبدا ناخذ des petites actions، تنبقى نعاودهم نعاودهم. Donc شنو غادي يوقع؟ هاد الجدر هذا، تخيلوا معايا، هذا هو الجدر ديال la neurone، غادي نبغي نهرسو، ça va me prendre du temps باش نهرسو باش يطيح. و en même temps انا je suis en train de construire واحد اخر. يلا غادي نبداو ناخذ هاد جوج فريتيتات ديال سلو، هما ديال les neurones، يلا بداو يتشدوا مع بعضياتهم، وخصني هادو الجدادين هما اللي خصهم يوليو بحال هادو، وهذا نهرسو. C'est ça le but. ديروا l'exercice وشاركوا معنا، partagez une croyance. ونقدر ن partager معكم un autre exercice، il est extrêmement puissant. شد في ورقه في هذوك les croyances من غادي تكتبهم، دوك الاعتقادات، سير وحرقها. من غادي تحرقها، عرف تكون تاكد من نفسك بانه ما بقاوش عندك. كيفاش وامتى غادي تبدل ماشي شغلك، ربي هو اللي غادي يصيفط لك داك الشيء، غيصيفط لك جميع les expériences باش تبدل. خاصك انت تيقها. متفقين؟ شكرا. ان شاء الله الحلقة المقبلة يكون عندنا un sujet جديد. الكماله غادي ندويو على le cerveau caché، على القلب وشنو مجموع فيه. تبارك الله عليكم والسلام عليكم. وما تنساوش ت partagيو les réponses ديالكم باش تشاركوا معنا في tirage au sort اللي غادي يدار من بعد هاد ال challenge ان شاء الله.